أول حاجة نحب نحيي كل الزملاء والزميلات على حضورهم الكثيف اليوم أمام المندوبية في الوقفة الاحتجاجية. الوقفة الاحتجاجية دي تجي بعد مماطلة وتهميش من وزارة الإشراف والقطاع. صحيح هي المطالب مطالب وطنية، إلا أنه تحرك جهوي من المشاكل على مستوى جهة، لعل أهمها وجود عمالة الحظائر والآلية داخل معاهدنا، والموجودين على الحظائر والآلية في المعاهد والمدارس الإعدادية واللي هم موجودين بشكل كبير، وكأن حل أزمة التشغيل تكون على حساب القطاع وعلى حساب تهميش القطاع. هذه المشكلة مشكلة جهوية. عندنا مشكلة أخرى، هي عندنا زملاء المفروض يكونوا رؤساء مراكز مساعدين داخل مراكز الامتحانات اللي هم السادة زملائنا القيمين العامين، فوجئنا بإقصائهم في العديد من مراكز الامتحانات اليوم. هذه جملة من النقاط اللي هي كما قلت لك فيهم ما هو جهوي وفيهم ما هو وطني. بالطبيعة فوجئنا اليوم اللي المندوب ماهوش موجود، لأن إصرار زملائي أنهم يبقوا معتصمين إلى حين وجود المندوب. صحيح هو في تنقل المعتمدين بعرادة، أما الأكيد تو يتصلوا به لنا لدرجة جهوية ونستنوه ساعة نص ساعة ساعتين، المهم أنه يجي المندوب ويوضح لنا العديد من النقاط. اتصلنا بالمدير الجهوي المساعد، مديناه باللائحة المهنية وطلبنا منه أنه يفكسها لوزارة التربية. هما اللجنة الوقتية القطاعية من المفروض هي موجودة لإعداد المؤتمرات النقابات الأساسية، ما هوش للتفاوض في القانون الأساسي. فوجئنا أنها تتفاوض باسم القطاع على القانون الأساسي، اور ما يجيش قانونا، ما يجيش وما عندهاش الصلوحيه النقابيه انها تتفاوض على القانون الاساسي. يقع عندنا مؤتمر تاع نقابه عامه وتكون هيكل منتخب وهيكل قانوني هو الوحيد الكفيل انه يناقش ويتفاوض على القانون الاساسي. بالنسبه لذوما زملائي هما واعضاء زملائي اعضاء هيئه اداريه وطنيه، نعرفهم، نعرف اغلبيتهم، وكان وجودهم في اللجنه هو على اساس انه الاعداد للمؤتمرات النقابات الاساسيه. اكيد الجهه مش غريب عليها الحضور الكثيف هذا، تعودنا ان الوعي متطور داخل زملائنا في جهه سليانه كما في العديد من الجهات الاخرى، فهمتني، ويلبوا النداء. واليوم رساله واضحه انه القطاع مازال حي، انه القطاع مناض ليه، وانه القطاع قادر ينتفض في كل وقت. محمد صالح مرشد تربوي مساعد المدرسه الاعداديه الروحيه في القسم الداخلي، في اطار التعنت والتهميش والاقصاء اللي عاشته القطاع معناها القيمين العامين على مستوى وطني، معناها خاصه اللي اكدوا هو دخول معناها قطاعات التعليم الابتدائي والثانوي وعملت التربيه في اضرابات واحتجاجات، الا انها معناها كان قطاع القيمين العامين هو دخيل على المنظومه التربويه، رغم معناها المجهودات ورغم معناها الدور الفاعل اللي يقوم به القيم داخل المؤسسه التربوي داخل المنظومه التربويه من دفع نحو معناها تفعيلها و معناها صناعه جيل الغد، الا انها وسط التهميش نتاعها هدايا في العديد من المطالب وكان دخلها كما قلت على المنظومه التربويه وقطاع التربيه. هي النقابيه هي الاخرى كأن أصبحت هي سلطة الإشراف، وأصبحنا اليوم في صراع مزدوج معناها من ناحية سلطة الإشراف ومن ناحية أخرى المركزية النقابية اللي معناها بعد حل النقابة العامة نتاعها وتشكيل اللجنة الوطنية اللي ترأسها عمر التليجاني. اللجنة الوطنية هذه ماهيش قاعدة تقوم بمهامها على وجه الأكمل، والدليل على الواضح على ذلك إني شخصيا كنت تحولت العديد من المرات، وكان وجود بدر الهرميسي السيد هذا اللي زايد على القطاع في العديد من المناسبات والتاريخ، وهو معناها شاهد على الكلام اللي أنا نقول فيه. الزملاء الكل معناها يأكدوا الكلام هذا، والعملية هذه ما قدموش للقطاع حتى شيء، والدليل على ذلك انه تقريبا عندنا عام ومزيد على عام واكثر القطاع هذا حبينا نعملوا مؤتمر وطني، ولكن يتعلل اللجنه الوطنيه هذه انه ما ثمت معناها الهياكل وما تمش معناها هيكله مختلف الجهات. نحن نطالبوا من الموقع هذايا سلطه الاشراف اول حاجه بفتح معناها مفاوضات جديه وتفعيلها، ثم نطالبوا الاتحاد العام التونسي للشغل واللي نحملوه مسؤوليه تامه في ما يخص معناها عقد مؤتمر وطني خاص بالقيمين العامين في اسرع وقت ممكن. هذا من على مستوى وطني. على مستوى جهه كانت ايضا هناك معناها العديد من
معناها من الممارسات اللي خلينا نقولوها ضيقه اللي عرفتها العديد من العشوائيه كانت مرت فيها الاداره الجهويه وتحمل مسؤوليتي زاد في الكلام هذه، انه قل عشوائيه خلت المدارس والمعاهد اليوم منهب ودب يقوم بمهام القيم، فهمتني؟ ومن المنطلق هذا حبينا زاده باش نرفعوا هالشيء هذا للاداره الجهويه باش على الاقل معناها تقوم بالمهام نتاعها وتتصدى للظواهر هذه. والنقطه الاخيره نحب نختم بها هي انه جهه سليانه هي اليوم شرف لها ان تكون نقطه الانطلاق نتاعها في النضال للقطاع هذا نتاعنا، وتاريخ النضالي هو اليوم ماهوش صدفه، والشيء اللي نعملوا فيه اليوم ماهوش زاد هو صدفه، ولا انه يتمد مشروعيته من تاريخ النضالي للجهه سليانه الكل في مختلف المستويات، ولا سيما معناها مستوى معناها المجال التربيه.